السلام عليكم ومرحبا بكم مع وصفة جديدة وفيديو جديد. كنتمنى الفيديو اليوم ان شاء الله يلقاكم بخير وعلى خير ويلقاكم في احسن الاحوال. فاليوم ان شاء الله غنحضر معكم كيش بصدر الدجاج وبالصلصه البيضاء والجبن، كيجي لذيذ. نتمنى انكم تجربوه ويعجبكم. الى عجبكم ما تنسونيش من اللايكات ديالكم، وبالنسبه اللي كيشاهدوا القناه اول مره وعجبهم المحتوى فكنقول لكم مرحبا بكم بالاشتراك في القناه والضغط على زر الجرس باش توصلوا بجديد الوصفات. بارطاجوا الفيديو مع الاهل والاصدقاء باش تنال الفائده. منطولش عليكم، خليكم مع الوصفه والمقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. فبالنسبه للعجين غناخذ اناء غنوضعوا فيه 2 معالق كبار ديال الزبده، بالنسبه للزبده تكون بدرجه حراره المطبخ، وغنضيفوا ليه نص معلقه صغيره ديال الملحه، وغنضيفوا بالنسبه للخميره الكيماويه خميره الحلويات غنضيفوا معلقه صغيره ديال الخميره الكيماويه، وعندنا حبه وحده ديال البيض، وغنضيفوا معلقه كبيره ديال الزيت النباتيه، غنخلطوا المقادير كامله اللي عندنا، وغنضيفوا نص كاس ديال الحليب، غنخلطوا مزيان، وبالنسبه للدقيق كيبقى على حسب الخليط. غنبداو نضيفوا الدقيق بالتدريج كما كتشاهدوا، نجمعوا العجين ديالنا. وبالنسبه للعجين ما كندلكوهاش، كنجمعوها غير برؤوس الاصابع، كنحاولوا اننا ما ندلكوش العجين، كنجمعوها غير برؤوس الاصابع كما كتشاهدوا، وكنضيفوا الدقيق حنا كنجمعوا. فكنجمعوا العجين ديالنا حتى كنحصلوا على عجين كيكون لين ومتماسك في نفس الوقت. فكما كتشاهدوا هذا هو السمك العجين اللي حصلنا عليه. فبعد ما كنجمعوا العجين ديالنا كنوضعوه في بلاستيك غذائي، غنوضعوه في الثلاجه تقريبا 30 دقيقه، وندوزو باش نحضروا الحشوه ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله. فبالنسبه للحشوه في مقلاة فوق النار كنوضعوا القليل من زيت الزيتون، كنضيفوا ليه حبه متوسطه ديال البصله اللي قطعناها قطع صغيره كما كتشاهدوا، كنشحروا البصله ديالنا حتى كطيح واحد شويه، وكنضيفوا ليها صدر الدجاج. انا عندي هنا تقريبا 250 غرام تقريبا ديال صدر الدجاج اللي قطعته مربعات صغيره. وبالنسبه للدجاج كديروا اللي كيتوفر عندكم. كنضيفوا القليل من الملح والقليل من الفلفل الاسود او الابزار،
وكنشحروا البصله ديالنا مع الدجاج مزيان كما كتشاهدوا. فبعد ما كنشحروا الدجاج ديالنا مع البصله وكيطيب لينا الدجاج وكينشف كما كتشاهدوا، فكنطفيو الموقد كنخليوه جانبا يبرد وكندوزو باش نحضروا العجين ديالنا. فبعد ما ارتاحت العجين ديالنا في الثلاجه كناخذوها كنوضعوها فوق سطح العمل، كنرشوا بالدقيق كما كتشاهدوا، كنرشوا كذلك العجين بالدقيق وكنطلقوها بالمدلك كما كتشاهدوا. كنطلقوها ما تكونش يعني ما يكونش السمك ديالها غليظ وما يكونش كذلك رقيق، فكنطلقوها مزيان. وكناخذوا صحن زجاجي كما كتشاهدوا، اولا ديروا صحن معدني اللي كيدخل الفران. كنوضعوا العجين ديالنا وكنثبتوها مزيان من الجوانب كما كتشاهدوا، كنضغطوا عليها بواسطه المدلك، كنقطعوا عليها الحواف ديالها، كنحيدوا دوك يعني داكشي اللي زايد في العجين، وكنبداو نقادو العجينه ديالنا برؤوس الاصابع كما كتشاهدوا حتى كتاخذ الشكل ديال الاناء او ديال المول اللي درناها فيه. وكنديروا القليل من الدقيق في رؤوس الاصابع ديالنا باش ما تلصقش لينا العجين في يدينا. كنبداو نثبتوها بهذه الطريقه اللي كتشاهدوا. وبالنسبه للعجين اللي بقى لينا كناخذوه كنوضعوه في بلاستيك غذائي كنوضعوه في الثلاجه وكنستعملوه مره اخرى. فبعد ما وضعنا العجين ديالنا في المول اللي غندخلو الفران كناخذوا فرشاه او شوكه وكنديروا ثقوب في العجين ديالنا باش ما تنفخش، وكناخذوا الدجاج اللي سبق لينا حضرنا وكنوزعوه بهذه الطريقه اللي كتشاهدوا. وغنخليوه جانبا وندوزو باش نحضروا يعني الصلصه او لابارايا كيش اللي غادي نوضعوا في العجين ديالنا. ناخذوا اناء كنوضعوا فيه 2 حبات ديال البيض، غنضيف لهم القليل من الفلفل الاسود او الابزار، غنضيف كذلك القليل من الملح، نخلطوا البيض ديالنا مزيان. فبعد ما خلطنا البيض ديالنا كنضيفوا ليه القشره الطريه. عندي هنا القشره الطريه الخاصه بالطبخ اولا نعوضوها بالياغورت الطبيعي. اللي ما توفرتش لنا القشره الطريه نديرو الياغورت الطبيعي، فكنضيفوا القشره كنخلطوا مزيان حتى كتنسجم لينا القشره ديالنا مع البيض. وغنضيف هنا تقريبا ربع كأس ديال الحليب، وعندي هنا جوزة الطيب او الكوزة اللي غنحك منها واحد شويه، نديرو غير القليل فقط وغادي نخلطو مزيان. وغناخدو الكيش ديالنا وغنصبو الخليط اللي خلطنا ديال الحليب والبيض
القيش دا نصبوه فوق صدر الدجاج. وغناخدو، خديت هنايا الجبن الاحمر مبشور، فغنوضع الجبن الاحمر وعندي هنا جبن بارميزان، اولا ديروا اي جبن كيتوفر عندكم، ماشي ضروري ديروا هذا النوع اللي درت انا، فيعني تقدروا تكتفيوا بالجبن الاحمر. وغندخلوا الكيش ديالنا الفران اللي كيكون مشاعل، كيكون سخون. انا سخنته على 240 درجه، فغندخلوا الكيش ديالنا ونزلوا الحراره ل 180 درجه حتى كيطيب وكيتحمر، وكيكون هذا هو الشكل ديالو بعد ما كنخرجوه من الفران. فكما كتشاهدوا اخواتي كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي لذيذ، وديك العجين كتجي طريه، كتجي هشيشه. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه هذه وتعجبكم. فبالنسبه للحشوه وبالنسبه للابارايا كيش اللي درنا فكتجي لذيذه كذلك، نتمنى انكم تجربوها. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الكيش ديالنا. نتمنى انكم تجربوه ويعجبكم، وإلا عجبتكم الوصفه ما تنسونيش من اللايكات ديالكم، توصلوا الفيديو الى اعلى عدد من اللايكات. وفي الاخير كنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على التشجيع ديالكم، شكرا على التعليق الزوينه ديالكم اللي كتخليو ليا، شكرا على المشاهده، والى فيديو قادم ووصفه قادمه ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.